مباراة غدوة بين الترجي والبقلاوي، كيف ماشي راها المدرب الترجي نبيل معلول في حواره مع زميلنا عادل حمادي. اخر مباراة نتاع ال championnat يلزمنا نربحوها، يلزمنا نكملوا معناها سلسلة النتائج الايجابية اللي قاعدين نحققوا فيهم، نحاولوا باش نختموا الموسم نتاعنا avec une victoire. ça va pas être facile خاطر نلعبوا ضد ستاد تعرفنا مليح، نعرفوها مليح، ديما ماتشواتنا صعابه معاه. il va y avoir deux absences de taille اللي باش يكونوا موجودين ضد مازمبي، deux arrières latéraux نتاعي خليل وسامح. خليل معناها pour le ménager خاطر il revient d'une blessure، وسامح pour un troisième avertissement. في غياب سامح وغياب خليل شمام وغياب ايام الساكني لازم فما des changements. نرجع لمباراة غدوة بين الترجي كما قلنا والبقلاوة، ومازلنا مواصلين مع نبيل معلول اللي أكد أنه هيئة الترجي باش تسلط عقوبة مالية على إيهاب المساكني بسبب اللقطة الغير رياضية اللي قام بها في مباراة الديربي واللي عاقبته عليها الرابطة بثلاثة مباريات وخطية ب 700 دينار. على كل نسمعوا نبيل معلول. نجم معناها عقوبة مالية صغيرة ولو ما يستاهلش هو إيهاب، خاطر je sais اللي ما عملهاش mauvaise intention ولا حاجة، خاطر c'est un gentil garçon متربي برشا. نزيدوه على هو blessé توا، ربي يشفيه ويرجع لنا معناها في أقرب وقت. والد اللاعب الجزائري يوسف البليلي كان متغش برشا على مباراة الديربي بسبب عدم مشاركة ولده في المباراة للمباراة الثالثة على التوالي. نسمعوا تعليق نبيل معلول على اللقطة هذه. الوليد عاقل برشا، الوليد très gentil، متربي برشا، يغلط البو مش مدخل ولد مسكين البو. ما عنديش علاش باش تكون عندي علاقة معاه وما نحبش تكون عندي علاقة معاه. انا نخدم على روحي والوليد يخدم على روحه، قاعد يقوم معناها بخدمته كما يلزم. les choix انا نتحمل معناها مسؤولية les choix نتاعي. وقت اللي نشوف انا وقت لازم يكون titulaire يكون titulaire ويتقبل، وقت اللي نشوف انه لازم يكون على البنك يكون على البنك ويتقبل، وقت اللي نشوف انه لازم يطلع على ال gradins يكون على ال gradins ويتقبل، حتى حد ما يكبر في عيني قدام l'Espérance.